الناحيه التانيه بقى، لو انت الشخص اللي وصلت للمرحله دي، يعني حبيبي الحياه اللي انت عايشها دي عذاب، الطريقه اللي انت عايش بيها دي عذاب، انت عايش كده ليه؟ فيعني تحقيق البني ادم لنفسه وتحقيقه النجاح في شغله من الحاجات اللي بتخلي البني ادم اكتر راحه نفسيه واسعد وافضل. فانت اذا كنت انت عايش بالطريقه دي يا باشا، انت ليه عايش كده؟ انت ليه سامح لنفسك انك عايش كده؟ هتقول لي يا باشا هو ده اللي بيحصل، سيب الشغل ده وشوف شغل تاني تقدر توصل فيه لحاجه. يا مش قادر، اعمل حاجه بقى، خلينا ندور في مصلحتك انت، سيبك بقى خلاص من مصلحه الشركه يا باشا، اعمل حاجه، اتعلم حاجه جديده، اعمل حاجه جديده، اعمل بيزنس صغير جدا لنفسك تبدا تكبر فيه او تعيش احلامك فيه، اتعلم حاجه جديده، حط هدف لنفسك في الحياه، ما تستسلمش للدرجه دي، ما تستسلمش للدرجه الفظيعه دي، اعمل حاجه لنفسك لحد ما الحاجه دي تكبر وتبقى هي الاساس في شغلك. لكن انت تعيش بالطريقه دي يا باشا، انا اكد لك ان انت مش عايش مبسوط، انت عايش مكتئب وتعبان ونفسيا قرفان. ما فيش حد بتكون طبيعته كده يعني بيعمل كده او طبيعه شغله كده وبيعيش مبسوط.